من هكذا ونصدمو. الله يبارك. نروحوا من الباب هذا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم متابعينا الكرام ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتنا طلعوا معنا ال maximum، راح نعتوا لكم حاجة مش normal. ها طلعوا معنا ال maximum، طلعوا معنا ال maximum. دوك نخرجوا من البوابة هذه برك نعطيكم حاجة مش normal. Partage ال maximum، اي حاجة نبارطاجيوها معكم. الان رانا متواجدين في دبي، حبينا نشاركوا معكم هذا الفيديو وهذه البلاصة نبارطاجيو معاهم كلش. يا اخي نجيب ارواح الله غتجيب ارواح. طلعوا معنا ال maximum. دوك ندخلوا من ورا البوابة هذه، كاين حاجة مش normal، حاجة ال vrai top. الناس كلها رايحة وجاية. طلعوا معنا ال maximum ودوك نقلعوا ان شاء الله. دوك نبداو يا اخي يا نجيب. اسامة يا اخي اسامة ما مشاش الله يبارك هذا وين طلعوا طقوا live. هاي ارواح نبداو. بسم الله ارواح. رانا متواجدين في اكبر مول في العالم، اكبر مول في العالم في دبي. كل الاجناس هم هنا، الهنوده، المصاروه، القور، السواره. شوفوا الله يبارك. ناس والبرج خليفة. طلعوا partage ال maximum. شوفوا الله يبارك. باينة بلي نشاركوا معاكم كلش، اي حاجة لازم تكونوا نتوما حاضرين. خطره كنا مريحين لهنا تولي الباف هذا، طلقونا موسيقى تاع الشاب خالد. نجيبه شوف نهار طلقونا تاع الشاب خالد لهنا. هذا هو باف هذا القريب. ها دوك ديماري نافورة. ارواح دوك يشعلوها يا اخي. دوك النافوره هذه تبدا يطلع الماء مع الموسيقى. هم يسيلوا عليك نجيب. من لهنا عندهم كليمة الله يبارك منيحة في الليل، في النهار السخانة هاي طلعت. هي دوك تبدا الموسيقى. استمتعوا بصحتكم. بصحتكم بصحتكم. الله يبارك، يديروا حيس شغل ما داروش، راكم تعرفوا كلش le premier في ال monde. L'essentiel خوتنا، دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.